كم مرة انغلط بحقك وضليتك ناطر اعتذار أو حتى عذر من شخص يلي غلط بحقك؟ كلنا بنغلط وهيدا الشي طبيعي، يعني مش عم نطلب كتير، كلمة بسيطة بس يا حسرة. الاعتذار منه بس كلمة سوري، لا، هو اعتراف انك غلطت. بس في كتير ناس بتشوف انه الاعتراف بالغلط يعني اعتراف بالفشل، كأنه بيفتح ضعف او نقص، وكأنه كلمة سوري بتكسر هيبتهم وبتنزل من قيمتهم يلي بنوها قدام العالم. بيتهيأ لهم انه الاعتذار بيصير مثل ورقة قوة بيد الشخص التاني، بيستعملها ضدهم وقت ما بده وبيخليهم تحت رحمته. فشو بيعملوا؟ بدل ما يعتذروا او يبرروا الغلط، بلفوا بيدوروا بالمشكلة وبتلاقيهم فجأة قلبوا الطاولة عليك ويتصرفوا كأنه هن الضحايا ليخلوك تشك بحالك، وهيك بيصير الحق عليك وبصير انت لازم تعتذر عن الغلط يلي هن ارتكبوه. فإذا كل واحد فينا بده يهرب من الاعتذار ويتهرب من المسؤولية، راح نضل نعيد ونزيد بنفس المشاكل يلي عم تكرر حالها بالوقت اللي المفروض نكون فيه عم ندور على حلول. بس إذا فكرنا شوي، مين القوي؟ القوي مش الشخص يلي ما بيغلط، القوي هو يلي بيعتذر بس يغلط. بالآخر ما في حدا كامل وما في حدا معصوم عن الغلط، بس بنفس الوقت مش كل غلطة بدها اعتذار. لازم يكون في وعي وتوازن لما الواحد يعتذر، لأنه إذا بلش الواحد يعتذر عن كل تفصيل صغير، بصير الاعتذار كأنه شي روتيني بيفقد قيمته، وكل هالحركات بتصير تسليك. كان معكم سادرة بيوميات بلا فلتر. See you next time.